معك حق ماما، أنا فعلا غلطانة بحقك، بس إن شاء الله رح أعوضك عن كل شي صار. ماما أنا مديت إيدي وسرقت، أخذت مصريات أنور كلياتها، بس هذا حقك وحق أولادي وحق عذابي معه. وهلأ جاي مشان عوضك، رح أعمل لك كل اللي بدك إياه، أنت بس اطلبي وأمري شو بدك، فيلا، سيارة، أحلى تياب، وقد ما بدك مصاري. مصاري؟ بدك تعوضيني بمصاري؟ قديش سرقتي من أنور؟ عبير قولي لي قديش معك؟ 10 ملايين؟ 20؟ معي قدهم ب10 مرات. جدي شاكر ترك لي كل شيء، عطاني كل مصاري، وعمتي هند ضاعفتهم 100 مرة. بعمري ما حسيت فيهم ولا عرفت أصرف على حالي قرش واحد. بدك مصاري؟ خدي كل شيء، بس لا تقولي لي إني رح أعوضك، لأنه ما رح يقدر حدا يعوضني. انت هيك عم تقتليني يا بنتي. قولي لي بس شو أعمل لك لحتى أرضيكي؟ أنا ما بدي منك شيء، وأنت ما إلك علي شيء. أنت وأبي مالكن علي غير حق الولادة. اللي إله علي حق هي عمتي هند، وجدي تحسين كمان إله علي حق، لأنه كان يرعاني من وقت ما كنت صغيرة. أنت شو عملتي لي؟ أنت مالك علي غير إني أحبك وأحترمك وساعدك إذا كان بدك مساعدة. بعدين أبي طالع من السجن، وبالقانون أنا من حقه. أبوك طالع من السجن؟ ايه نعم، بعد كم يوم. لا أبوك ولا غيره بيقدر يمنعني عنك، لأنك أنت بنتي وأنا أمك، وحتى لو ما رضيتي بدي آخذك غصب عنك. لا، ما حدا بيقدر ياخذ عبير غصب. من يوم ما اجيتي وأنا عم دافع عنك لأنك أمها، وكنت مفكرة إنه عبير بتحبك، وما كان عندي أي مانع إنها تروح معك طالما هالشي بيسعدها وبيفرحها. أما غصب لا، لأني هالمرة أنا اللي رح وقف بوشك. يا مدام أنت ما خلفتي، مشان هيك ما بتعرفي شو معنات كلمة أم. هي بنتي من دمي ولحمي، رضعتها من صدري وربيتها 10 سنين، وبالآخر بدك ياني أتخلى عنها؟ أنا إلي فيها أكثر منك، أنا اللي ربيت وعلمت وكبرت وسهرت الليالي واعتزلت الدنيا مشانها. أنت أمها ومن حقك إنك تشوفيها. البيت بيتك بأي وقت، وغير هيك ما إلك عندي. بدي إياك توصلني للأمان اللي لحد هلأ ما حسيت فيه، وقالوا لي ما حدا غيرك ممكن يوصلني. طيب ومين بعتك لعندي؟ عبير هي اللي قالت لي اجي لعندك. وشو بدها الست عبير؟ مو عبير اللي بدها، أنا اللي بدي مين يحميني. يحميكي من مين؟ من أنور وعبد الحميد، عم يتآمروا علي. بعرف هذا الشيء. بتعرفه ساكت؟ أنور رايد يتخلص منك، بس عبد الحميد رفض هذا الشيء. بس المهم انت منين لك كل هالمصاري يا عفاف؟ انت شو عرفك؟ انت امبارح ما كنتي عم تحكي مع انور؟ معناتها انت بتعرف كل شيء. طبعا بعرف كل شيء. انا ما دخلني، هدول المصاري لاولادي. هدول المصاري جايين من السرقة والنصب والاحتيال، هدول مصاري حرام. لا، هدول المصاري حق اولادي وتعويض لعبير للي صار فيها.